ما عرفتش منين غادي نبدا لكم الموضوع. المهم البنات، ملي دخلت لعندو دوزت ال contrôle، قال لي بلي كان عندي. صباح الخير البنات، كيف دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، الف الف خير بنات. كنتمنى ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو وانتم بصحة جيده. كيف دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كيف صبحتوا؟ كلشي مزيان؟ المهم البنات، كيف ما راكم عارفين اليوم راه عندي ال rendez-vous ديال الطبيب. المهم عندي مع 11:15، دابا راها 11 قل هادي. غنمشي نوصل شميسه لعند الحوم ديالي، عاد غادي نمشي انايا لل rendez-vous حيت هي قريب نيت كاين تما حداها، وهذا ما كان. المهم غادي نخرجوا دابا وان شاء الله تشوفوا معايا الاجواء كي دايرة هنايا في تولوز. الصراحة الاجواء يا البنات كاين الشتا، الشتيوه البنات، الشتيوه. صراحة ما كاينش شي برد، يعني البرد البرد ما كاينش، كاينه غير الشتا. المهم البنات دابا 10:49، صافي هو البس. انا البنات خديت دابا ال bus. D'habitude كناخد المترو، ولكن خدمت ليا الحال مع الشتا وداكشي، قلت من احسن ناس البيس حيتاش كانت بقات لي غير 2 دقايق نيت وجا. المهم تقريبا شي 10 دقايق من هنا نيت لعند الام ديالي. هي 17. المهم دابا نتسنى نوبتي ان شاء الله، ومن بعد غادي نقول لكم شنو كاين. المهم البنات انا عاد وصلت، سمحوا لي ما صورت لكمش، كانت الشتا، كنت نسربي باش نوصل. المهم غادي غير نوصل ان شاء الله، نطلع نرتاح ونعاود لكم شنو على ليا، واخا هادشي فيه شوية الخلعة و le trac. المهم غير نوصل ان شاء الله ونعاود لكم كلشي ب les détails. غير هو راه مازال غادي نمشي ندير عاوتاني واحد التحاليل هو اللي عطاهم ليا، يعني gynéco اللي عطاهم ليا، ودابا يكون خير البنات. المهم غير نطلع نرتاح شوية وانا معكم. المهم البنات انا خرجت بعد ما عاد تغديت، ودابا راهي 2 هادي، غادي نمشي ندير التحاليل حيت غيقدروا يخرجوا لي نيت قبل 5، وكاينه الشتا. دابا غادي نمشي البنات نسربي ندير التحاليل ديالي وخلاص. كي ديما هانتوما معايا، نتمنى والله الخير، حيت قال لي. الى دوك التحاليل طلع فيهم positif ضروري خصك تهزي عندي ال rendez-vous في هاد السيمانة الماجيه. ايوا نطلبوا الله الخير ولا. المهم البنات انا شاده النوبه، انا جالسة شاده النوبه. هنايا كاينه la salle d'attente وهنا كذلك. المهم كنتسنى نوبتي باش ندير ال prélèvement. دابا دزت من l'accueil، خليكم معايا. المهم بنات انا عاد دخلت، عرفتو يدي كيبسبسو بالبروده، عرفتي دخلت عرفتو واحد البرد خطير والله العظيم. غادي غير نشرب واحد القهوة البنات وغادي نجلس باش نعاود لكم التفاصيل الممله. المهم باش كانت شي حاجة اللي غنقدر نفيدكم بها، علاش لا. المهم شمس راه مبرزطه الوقت كتفرج في dessins animés ديالها. المهم كيف ما قلت لكم غادي غير نشرب قهوة البنات، ندفي شوية. عرفتو راه البرد الصباح ما كانش البرد، كانت غير الشتا، ودابا راه كاينه الشتا والريح كيصوت. المهم البنات انا عاد لقيت الفرصة باش نجلس نشرح لكم ونقول لكم شنو درت اليوم عند gynéco. المهم البنات الصراحة ما نكذبش عليكم، جيت من عنده راسي طايره، ما عرفتش منين غادي نبدا لكم الموضوع. المهم البنات ملي دخلت لعندو دوزت ال contrôle، قال لي بلي كان عندي fausse couche اللي الصراحة ما فهمتوش، ما عرفتش كيفاش. المهم ما قدرتش نستوعب هادشي اللي تيقول ليا، حيتاش صراحة انا كناخد سميتو ديالي الدواء ديالي بطبيعة الحال ديال مانع الحمل، و ما عرفتش كيفاش. اللي هو كان كيسولني واش خديت شي دواء، واش خديت شي antibiotique، واش شنقول لكم. ال antibiotique اللي خديته هو البنات هو المساخن صراحة اللي كنتو معايا نيت، راه كنت شرحت لكم les vidéos فاش كنت نقول لكم درت الحميس، درت هذا هو اللي خديت، هما اللي حيدوا ليا انفعال ديال ال pilule. وطرا حمل اللي الصراحة ما كانش programmé كيف ما تيقولوا، وقدر الله وما شاء فعل، هادشي ديال الله. المهم عطاني البنات ندير التحاليل اللي مشيت درتهم قبيلة اللي شفتو معايا، اصلا باقي نيت ال pince مازال ما حيدتها. درت التحاليل باش يشوف هرمون ديال الحمل واش كينزل ولا لا، وقال لي الا كان باقي يعني راه positif خصك ضروري ترجعي عندي السيمانة الماجيه، يعني في هاد السيمانة اللي جاية. قال لي ضروري، ولا كان خلاص ماشي positif صافي غادي وكينزل ماشي مشكل. وعطاني بعض المسكنات اللي يعني نبقى نستعمل، و les vitamines اللي صراحة قال لي هاد les fausses couches خايبين بزاف، عنهم كيطراو يعني في عام واحد صعيب. حيتاش انا البنات كان طرا ليا واحد fausse couche في ورا شمس 8 شهور، عندها 7 شهور، كانت طالعه في الثامن، اللي حتى هو ما كانش يعني une grossesse programmée. صراحة كنت ناخذ غير ال pilule تاع الرضاعة، حيتاش كنت نرضع شمس، ولكن وقفت ليها في الشهر الخامس، وكان قال لي نكمل ديك 3 mois اللي بقات عندي نيت بين ما تقطع الحليب. صافي بقيت ناخذهم، وكان طرا لي نيت fausse couche اللي صراحة كان وصلني للموت والله العظيم، شوية ما نموت في داك fausse couche، حيتاش كانت فيه شهر وجوج سيمانات. اما هذا قال لي ما فيتش زعما شهر، وهذا شهر وسيمانه، وفعلا نيت كانت عندي نيت un mois و 5 jours ديال les retards اللي كنت قلت لكم ديك المرة في la vidéo. المهم هذا ما كان بنات. حاجة وحده اللي نقدر ننصحكم اي وحده كتاخذ موانع الحمل انها دير l'attention، ما تاكل لا مساخن لا حتى شي حاجة، والله العظيم، حيتاش هادشي راه خطير خطير بزاف بزاف. وقالها لي قبيلات، قال لي انك تكوني درتي جوج مرات صعيبة صراحه، c'était pas une grossesse programmée، انها اللي ضراتني دابا في خاطري انها ماشي programmée، وبقى فيا الحال بزاف لواحد الدرجة البنات، تاثرت بزاف والله العظيم. هذا ما كان، تاثرت بزاف لواحد الدرجة ما تصوروهاش. كلشي ديال الله، قدر الله ما شاء فعل. حاليا تنقول زعما تكمل بنتي واحد 3 ans ان شاء الله الا بغى الله، تما الواحد الا بغى يزيد يزيد، ولكن حاليا شي حاجة انها طرات عطاها الله وخداها الله، يعني كل حاجة مرحبا بها، كلشي ديال الله، حنا ما قانطينش من الرحمة ديالو. غير au moins بعدا كيبقى فيك الحال شويه، و surtout اللي كتكون يعني مجربه الوليدات وعارفه بحق الكبده كيف ما تيقولوا. الله يسمح لنا من الوالدين، والله العظيم الله يسمح لنا من الوالدين. هذا ما كان بنات، حاولت نجي نحط لكم les points على هادشي اللي طرا كاع في هاد الاواخر، باش اي وحده كتكون دايرة الغلط بحالي حنا تحاول ما طيحش فيه نهائيا. المهم اللي كتاخذ هادشي ما تحاول ما تاخذ ni l'antibiotique ni هذا ni المساخن. راه الصراحة انا هادشي ما كنتش عارفه، هادشي تاع المساخن وسميتو صراحة ما كنتش عارفه. انا كيحسب لي دوك المساخن كيعاونوا المراة تبغي تحمل باش دير وليدات. انا ما كانش يحسب لي راه كيكاساو la valeur ديال هذا ديال الدواء ديال ال pilule، صراحة ما كنتش عارفه والله العظيم. mais الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله والحمد لله والحمد لله، كلشي ديال الله. وهذا ما كان بنات. المهم شكرا لكم بزاف بزاف الدعوات ديالكم، والله العظيم كنشكركم بزاف، هما باش راني واقفة كيف ما تيقولوا، حيت دازت عليا والله العظيم. راكم شفتوا les vidéos surtout الثالث ما قبل الاخير، صراحة كنت واصله للموت دوك الايامات، كانت تهزني واحد السخفه اللي ما كنقدرش نطلع النفس وننزلو. المهم الخوت دابا غادي نخليكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، وسمحوا لي بزاف على هاد les vidéos اللي كنحط لكم وهاد الدخلة اللي دخلت عليكم. المهم ما كنحاولش نبغي نعطيكم السلبيات، ولكن كنحاول نشارك معكم انكم ما تطيحوش في الغلط اللي طحت فيه انا. المهم الخوت غنقول لكم خليتكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ونهار جديد على حسب الوقت. خليتكم على خير، مع السلامه.